Bonjour, aujourd'hui je vais vous parler d'électricité en général. Ce titre, l'électricité autour de nous, يعني الكهرباء من حولنا. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح بشكل مزدوج بالعربية وبالفرنسية. Je vais commencer par la question suivante. Quels sont les différents domaines d'utilisation de l'électricité؟ يعني ما هي مختلف المجالات ديال الاستعمالات ديال الكهرباء باش نفهموا أكثر على المقصود بالكهرباء. واضح. إذن l'électricité est un élément essentiel de notre vie quotidienne car est utilisé pour les moyens de communication يعني كنستعملوه في الوسائل ديال التواصل par exemple les téléphones, les fax, les radios, les ordinateurs et les télévisions. Aussi pour les moyens de transport يعني كنستعملوه أيضا في وسائل ديال النقل par exemple les voitures électriques soit non électriques soit كانت سيارات كهربائية أو لا. La même chose pour les trains, les avions, les bateaux, etc. Aussi pour les usines, ça veut dire les industries في المصانع. إذا كنستعملوه pour les robots, les machines. إذا بالنسبة لهادو راه ce sont des robots كيتستعملوا بالإلكتريسيتي. La même chose pour les autres machines. واضح ياك les machines électriques. À la maison, pour nombreuses applications, par exemple le chauffage, pour l'éclairage في الإضاءة, ou bien les fonctions du machine يعني باش نقوموا باستخدام ديال مجموعة من الأجهزة الكهربائية. Quels sont غادي نتجاوب دابا la deuxième question. Quels sont les différents moyens de production de l'électricité؟ يعني دابا السؤال المطروح هو كيف يتم إنتاج الكهرباء؟ شنو هما الحوايج اللي كنحتاجو من أجل إنتاج الكهرباء؟ منين كيجي داك الكهرباء اللي عندك في المنزل؟ صافي. إذا بالنسبة للإلكتريسيتي دو نوتغ ميزون يعني خاصنا نشوفوا شنو هو l'origine ديالو. La production d'électricité peut se faire dans différents types de centrales. Par exemple, centrale nucléaire, thermique, ou bien pour l'énergie renouvelable, l'énergie solaire par exemple, l'énergie hydraulique, إذا هنا الكهرومائية. aussi يوليان. أنا نعاود بالنسبة للنوكليير هي كنقولوا طاقة نووية كنستعملوها مثلا في المجال لإنتاج أيضا الكهرباء. واضح. لا ميم شوز بوغ لينيرجي تيرميك يعني كنستعملوا مثلا الحرارة يعني كنقوموا مثلا باحتراق ديال الوقود ولا احتراق الفحم من أجل إنتاج واحد الطاقة حرارية اللي غادي تمكننا من إنتاج الطاقة الكهربائية. وهادو طاقات المتجددة لينيرجي رونوبلابل. اوكي مثلا الطاقة الشمسية لينيرجي سولير، الطاقة الكهرومائية اللي كتكون عندنا السدود هيدروليك شي حاجة هيدروليك يعني شي حاجة فيها لي ليكيد. اوكي يوليان يعني فيها لير إذا الريحية إذا الطاقة اللي كيكون فيها مجموعة من المراوح من أجل طاقة ريحية. اوكي تنبين. Alors production d'électricité il est nécessaire d'utiliser l'alternateur. Alors c'est quoi un alternateur? Prenons par exemple l'alternateur de bicyclette. Observez bien le schéma suivant. Il faudra que vous reteniez qu'un alternateur comporte essentiellement de rotor. إذن هذا هو الروتور اللي كيكون مصنوع من ليمون يعني مغناطيس. روتور يعني كيدير لا روتاسيون هو اللي كيدور. إذا باش يدور شنو خاصو واحد لاكس كيليي ا غاليت. اوكي ملي كيدير هاد الغاليت لا روتاسيون لا ميم شوز بوغ لي زيمول كيدير لا روتاسيون. اشنو كاين عاوتاني عندنا بالنسبه هنا كاين قلنا دابا il faudra que vous reteniez qu'un alternateur comporte essentiellement de rotor وكاين ستاتور. دابا عرفنا روتور كيف في لا روتاسيون. اوكي دون لو شيما لو روتور est un aimant. إذا عندنا في هاد لوكا راه لو روتور هو ليمون lié à garite par un axe de rotation. إذا هذا واحد المحور ديال الدوران. par contre لو ستاتور كيكون فيكس ستابل. اوكي par contre le stator est fixé présenté par la bobine. إذا هذه لا بوبين وشعة يعني كيكون ملفوف بسلك نحاسي والأسلاك كنديرو لها واحد المادة من الخارج كتكون بحال الفيرني كتكون ايزولي
يعني كتكون عازله ما كتخليش انه يكون واحد السلك مع داك اللي حداه موصل. هاد لابوبين ليي ا دو بورن، بورن 1 اي بورن 2، يعني ممكن هذا يكون بوزيتيف والاخر كيكون نيجاتيف. اوكي، وكيكون عاوتاني ليي على فير دو، كيكون فيه واحد الحديد. شنو هو الدور ديال هذا الحديد؟ هو راه كينظم لنا المجال المغناطيسي باش يولي منتظم. Ça veut dire que le stateur présenté par la bobine qui est liée à les bornes 1 et 2, donc voilà, 1 et 2, et le fer lié aussi à le fer doux pour باش تعرفوا شنو هو الغول ديال هذا لو فير دو pour les régler le champ magnétique soit uniforme. Mais la question comment on peut tourner la rotor؟ دابا عارفين بان دائما بالنسبه لهذا الالترناتور خاص يدور هذا لو روتور باش خاص يكون واحد الدوران ديالو باش يعطينا الالكتريسيتي. اوكي، مي دابا كيفاش غادي ممكن ندوروه بالنسبه الكبار؟ هادو الترناتور ديال لي سونترال الكتريك من اجل انتاج طاقه الكهرباء كيكونوا كبار بزاف تري غون، واضح؟ يعني هذا كيكون فيه لي زيمون كبار وكيكون فيه لي بوبين كبار. يعني الا جبتي معك شي حاجه فيها ديال الحديد راه ممكن تجبد بهاد لي زيمون. اوكي، لي زيمون يعني المغناطيس. اذا قلنا دابا كومون اون بو تورني لو روتور d'alternateur؟ Eh bien, comment peut-on mettre en mouvement ces alternateurs dans les centrales de production؟ Donc ضروري هذا يكون فيه لا روتاسيون والاخر كيكون فيكس. اما ليمون هو اللي كيكون هنا مثلا ستاتور كيكون فيكس، والاخر كيكون مثلا بالنسبه لدوك الدينامو الصار راه كتلقاو هنا في الداخل ديالو غالبا كتلقاو في اللي سميتو دونك روتور راه كيكون لابوبين، وبالنسبه للسطر كتلقى ليمون، وممكن تلقى الكونتر صافي. ممكن تلقى ليمون هو اللي كيكون روتور والاخر كيكون ستاتور. اذا نشوف بعدا كيفاش شنو كيكون في الداخل ديال هاد لالتير دو لابوبين. واضح ياك؟ لابوبين كيكون فيه لي فيل دو كويفر، كيكون من اسلاك نحاسيه، وكيكون معاه اون باراليل لي زيمون صافي. هادو هما جوج حوايج اللي اساسيه. اشنو كيكون لا روتاسيون اما ديال ليمون ولا في هاد لوكا كيكون لا روتاسيون ديال لي بوبين. واضح؟ ولكن باش يدور خاصنا نليو افيك لي توربين بحال اللي قلتي السنينات اللي غادي تبقى تدور شي حاجه باش تدورو. اذا خاصنا شي طاقه اللي ممكن تمكننا، طاقه ميكانيكيه باش ان هذا يدور. واضح ياك؟ اذا باش نفهموا غادي نشوفوا كيفاش كيديروا بالنسبه شاك سونترال. اوكي، بالنسبه للمحطه الكهرو حراريه يعني كنستعملوا فيها شي حاجه حراريه. شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا كومبوستيبل، شي حاجه قابله للاحتراق. واضح ياك؟ كيكون ليغ باش يكون داك الاحتراق قوي جدا. وشنو كيكون داخل هنا؟ كيكون لو. واضح ياك؟ هذا راه الماء. واضح؟ دونك الماء ملي كنطيبو دونك سي فابور ترانسفورم ا ليتا غازو. ملي كيترانسفورم ا ليتا غازو دونز مثلا ريسيبيون فيرمي، اذا غادي يعطينا واحد لا بريسيون. وهاد لا بريسيون شنو كدير؟ يلتورن لو توربين ملي غادي يدور راه غادي يعطينا ليليكتريسيتي. هذا هو لوبجيكتيف. غادي يجي عاوتاني لهاد البلاصه اليتا غازو، وملي غندير ليه هنايا في هاد لوكال كيكون لو كوندونساتور. ملي غادي نديرو ليه مثلا ماء بارد استسمح، ملي كندوزو عليه الماء بارد راه كيولي عاوتاني اليتا ليكيد وكتبقى الدور، وباستعمال هاد لا بومب يعني المضخه. لين دو ترونسبور يعني الخط ديال التوصيل الكهربائي. غندوزو ان نوتر سونترال نوكليير. بالنسبه للسونترال نوكليير كنستعملوا فيها كما قلت لكم اليورانيوم باش يعطينا واحد الطاقه معينه. راه بالنسبه لغير غرام ديال اليورانيوم راه يعادل اكثر من 1000 كيلوغرام من الفحم من خلال الطاقه الحراريه اللي كيعطيها لينا. واضح ياك؟ لي بار دو كونترول هما كيعطينا هنا كيعطي الحراره، وملي كيطيب هذا الماء راه دو لا ميم مانيير غادي يتحول على فابور دو، وهاد لا فابور دو بديك لا بريسيون اللي كيعطي غادي يدور لينا التوربين صافي. وملي كيدور التوربين دونك بالنسبه للروتور غادي يدور مثلا لا داك السطر، وبالتالي غادي يعطينا ليليكتريسيتي.
وبالنسبه باش نبردوا داك الماء عاوتاني خاصنا غيفيير او بيان لو مير او بيان لايرون ريفريجيرون، يعني التبريد باستعمال الهواء البارد. صافي، يعني ممكن نستعملوا النهر، ممكن نستعمل البحر او الهواء، التبريد بواسطه الهواء. دوزو ان اوتر سونترال هيدروليك. سونترال هيدروليك يعني السدود، يعني هاد السدود ملي كيجي داك الماء بواحد السرعه معينه راه كيعطينا واحد طاقه، واحد سميتو واحد الضغط، كيجيب واحد الضغط مرتفع. ملي كيكون داك الضغط كتكون واحد القوه، وديك القوه باش كيهبط ديال الجاذبيه بفعل التاثير ديال الجاذبيه صافي دير لا غرافيتي التورن لو توربين، وملي كيدير لو توربين صافي دير غادي يكون عندنا ليليكتريسيتي. غنتوجو دابا لي زينيرجي رونوبلابل. بوغ لي زينيرجي رونوبلابل غادي نلقاو لي زيوليون، دونك هما هادو واضح ياك، تنستعملو باستعمال الطاقه الريحيه. لينيرجي سولير، دونك لي بانو هنايا غادي نستعملو لي بانو سولير دو لا ميم مانيير هنايا بور لينيرجي سولير. لينيرجي سولير عاوتاني كاين بنستعمل لي ميغوار، المرايات كما كيكون في ورش الزين. البرانسيب هو هذا، كيكون دوك لي رايون سولير يرشوفي ان ليكيد، ولكن هاد ليكيد نون فابوريزابل، يعني ما يمكنش انه يتبخر. ملي كيسخن داك ليكيد بحال شعله ديال الزيت، كيسخن لينا في نفس الوقت. هاد الحر الانرجي تيرميك اللي كتعطيها لينا هذا كيسخن لينا داك الماء، وداك الماء عاوتاني كيتحول اليتا غازو لا فابور دو، دونك غادي يدور توربين، نفس الحاجه غادي تكون. وهنا عاوتاني كيبقى نبردوه غوفغواديسمون. اوكي، تور ملي كتلقاو التور غوفغواديسمون صافي دير برج التبريد. Après connaître les domaines d'utilisation d'électricité et la production d'électricité, on passe maintenant à répondre à la question comment l'électricité arrive-t-elle chez nous. يعني من بعد ما عرفنا كيفية إنتاج الكهرباء وأيضا مجالات الاستعمالات ديال الكهرباء، غادي ندوزو الآن كيفاش كيوصلنا إلى المنازل. Après la production dans les centrales de production، يعني من بعد ملي كيتم الانتاج ديال الكهرباء بالنسبه للمحطات ديال الانتاج الكهربائيه كما بغات تكون هذه المحطه. l'électricité est conduite jusqu'à consommateur par les fils conducteurs، دونك يعني يتم التوصيل ديال هذه الكهرباء عبر هذه الاسلاك ديال التوصيل، اسلاك التوصيل حتى المستهلك، سواء par les fils conducteurs aériens يعني اللي كتكون هكا معلقه في السماء، ou bien les fils conducteurs souterrains اللي كتكون تحت ارضيه. غادي نباس دونك لا بارتي 2 دي ليكتريسيتي، باردون الحاجه الاساسيه اللي غادي تعقلوا عليها هي هذه. هذا هو ليسونسيال دو كور. l'électricité autour de nous. L'électricité est utilisée comme source d'énergie pour de nombreuses applications: chauffage, l'éclairage, fonctionnement des machines. La production d'électricité peut se faire dans différents types de centrales: nucléaires, hydrauliques, thermiques, énergie renouvelable. Après la production, l'électricité est conduite jusqu'au consommateur grâce à un réseau de fils conducteurs aériens ou souterrains. هذا هو l'essentiel du cours اللي تعقلوا عليه. Et merci.